نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في المرتبة الثالثة الإحسان ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والدليل قوله تعالى واتقوا الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله تعالى وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. وقوله تعالى وما تكونوا في شأن وما تتلون من القرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. والدليل من السنة حديث جبريل المشهور عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد السواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال أخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. فمضى فلبثنا مليا فقال يا عمر أتدرون من السائل؟ قلنا الله ورسوله أعلم. قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى المرتبة الثالثة الإحسان ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والدليل قوله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. وقوله وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. والدليل من السنة حديث جبريل المشهور عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال أخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. نعم. محمد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتاب الأصول الثلاثة الأصل الثاني المرتبة الثالثة الإحسان وهي أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه فإنه يراك. والدليل قوله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله تعالى وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. وقوله تعالى وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. والدليل من السنة حديث جبريل المشهور عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل
الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم بصديه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال من المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال فمضى فلبثنا مليا. فقال يا عمر أتدرون من السائل؟ قلنا الله ورسوله أعلم. قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. أحسنت. رواه مسلم. أحسنت. نكتفي بهذا. ها حافظ هنا زين. نكتفي الدرس القادم نسمع لكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا على قول المؤلف رحمه الله: ودليل شهادة أن محمدا رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهذه لا يستدل بها المؤلف رحمه الله تعالى على شهادة أن محمد رسول الله، حيث أن الله تعالى امتن على عباده بإرسال هذا الرسول الكريم الرؤوف الرحيم بمن اتبعه وقبل ما جاء به، كما ذكر الله هذا الامتنان العظيم في آيات أخر كقوله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فنبينا الكريم صلى الله عليه وسلم اصطفاه الله واجتباه ليكون خاتم المرسلين ورسول رب العالمين للناس أجمعين، بل للثقلين الإنس والجن، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. فهو صلى الله عليه وسلم في سلسلة ممتدة من الاصطفاء، فاصطفاه الله جل وعلا في الزمان والمكان والآباء والأجداد. وقوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم، اللام موطئة للقسم، يعني والله لقد، وقد هنا للتحقيق، فهو أمر في غاية التأكيد والتفخيم. وجاء رسول هنا: لقد جاءكم رسول من أنفسكم، نكرة أيضا ليدل على التفخيم والتعظيم. وقوله تعالى من أنفسكم يعني منكم، تعرفون نسبه وصدقه وأمانته، كما قال جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه لما وقف أمام النجاشي
يبين حال قريش قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم وما كانوا عليه من الضلالة والغواية. يقول فكنا على ذلك، يعني من حال الجاهلية، حتى بعث الله إلينا رسولا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فهو معروف صلى الله عليه وسلم. وقد كان المشركون يلقبونه بمحمد الأمين للأمانة والصدق صلى الله عليه وسلم. ثم أيضا هو مشتمل على صفات عظيمة الله عز وجل حباه بها. هذه الصفات ذكرها الله عز وجل في هذه السورة، في هذه الآية: عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فيعز عليه صلى الله عليه وسلم ما يشق على أمته وما يعنتهم، وهو أيضا حريص على هدايتهم وإنجائهم من العذاب، كما قال صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الفراش والجنادب يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تتفلتون من يدي. هذا المثل يبين حرص النبي صلى الله عليه وسلم على أن ينجو الناس من عذاب الله عز وجل. حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فهذه صفاته صلى الله عليه وسلم. ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى: ومعنى شهادة أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر، تصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. فهو يبين لك معنى شهادة لا إله إلا الله، معنى شهادة أن محمد رسول الله، وأنها متضمنة لأربعة أمور لا تتم شهادة أن محمد رسول الله إلا بها. أولها طاعته فيما أمر، طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم فيما أمر. وكل رسول يرسله الله تعالى إنما يرسله ليطاع ويتبع، لذا قال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وذلك لأن الرسول هو المبلغ عن ربه سبحانه، فطاعته من طاعة الله، لذا قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. وقد جاءت الآيات الكثيرة في وجوب طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال تعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. وقال تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون، إلى غير ذلك من الآيات في هذا الشأن. ومن السنة قول الرسول صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الثاني تصديقه صلى الله عليه وسلم بما أخبر، فلا يتطرق الشك
في أن كل ما أخبر به صلى الله عليه وسلم هو صدق وعدل، فهو كما قال عنه ربه تبارك وتعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وصدقه الصحابة الكرام تصديقا عظيما، وأيدوه ونصروه رضي الله عنهم وأرضاهم. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لما ذكر الحديث يجمع أحدكم في بطن أمه قال: حدثني إيش؟ حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الصادق المصدوق. الصادق المصدوق، الصادق فيما يخبر، المصدوق فيما يبلغ به ليبلغ الناس. وكان أولى الناس بالرسول صلى الله عليه وسلم وأقربهم إليه أكثرهم له تصديقا، وعلى رأسهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، كما جاء عنه أنه لما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى أصبح يتحدث الناس بذلك، وحصلت الفتنة وارتد بعض من آمن، وجاءوا إلى أبي بكر رضي الله عنه فقالوا: هل لك إلى صاحبك؟ فإنه يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس. فقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أو قال ذلك؟ قالوا: نعم. قال: لئن كان قال ذلك لقد صدق. قالوا: تصدقه أنه ذهب الليلة إلى بيت المقدس ثم رجع من ليلته قبل أن يصبح؟ قال: نعم، إني لا أصدقه فيما هو أبعد من ذلك، أصدقه بخبر السماء في غدوة أو روحة. فلذلك استحق هذا الصحابي الجليل لقب الصديق، فسمي ولقب بالصديق أبو بكر الصديق. الصديق يعني كثرة التصديق، شدة التصديق، حتى قال بعض المفسرين إنه المعني بقول الله تعالى: وصدق به، والذي جاء بالصدق وصدق به. فالذي جاء بالصدق هو الرسول صلى الله عليه وسلم، والذي صدق به هو أبو بكر الصديق. هو يشمل غيره، لكن هو يدخل في هذا دخولا أوليا رضي الله عنه. فلا بد، لا يمكن أن تتم شهادة أن محمد رسول الله حتى يصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع ما أخبر به. الثالث اجتناب ما عنه نهى وزجر، كما قال تعالى: وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال صلى الله عليه وسلم: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. لذا فإن النهي أعظم وأشد من الأمر، ولذا خصه المؤلف رحمه الله بمزيد التأكيد: اجتناب ما عنه نهى وزجر. والنهي لم يرخص في ارتكاب شيء منه، والأمر قيد بحسب الاستطاعة، حتى قال بعض العلماء: أعمال البر يعملها البر والفاجر، وأما المعاصي فلا يتركها إلا صديق. وقال الحسن البصري رحمه الله: ما عبد العابدون بشيء أفضل من ترك ما نهاهم الله عنه ورسوله. وهذا مبحث عظيم وطويل، ولعله أن يأتينا إن شاء الله في 40 الحديث 9: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك من كان قبلكم
كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. الرابع ألا يعبد الله إلا بما شرع، كما قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، يعني مردود على صاحبه. فالعبادة لا تقبل حتى تكون خالصة لله عز وجل وموافقة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، فليست العبادة بالاستحسان أو الهوى. ومن لم يستجب للرسول صلى الله عليه وسلم ويهتدي بهديه فهو قطعا متبع لهواه، كما قال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. إذا كان السلف رضي الله عنهم يطلقون على من خالف السنة وابتدع في الدين، يسمونهم إيش؟ أهل الأهواء، وهو وصف مطابق جدا. فليس من خالف السنة يتبع هوى واحدا، بل هي أهواء كثيرة. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الابتداع في الدين، فقال في حديث العرباض بن سارية: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. فتحقيق شهادة أن محمد رسول الله لا تتم إلا بهذه الأمور الأربعة: طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما عنه نهى وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. ولا يصح الإسلام إلا بتكميل ذلك، تكميل الشهادتين: شهادة لا إله إلا الله التي سبق الكلام عليها، وشهادة أن محمد رسول الله. فالشهادتان مرتبطتان ارتباطا تاما، لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة لا يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بي أو ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. والرسول صلى الله عليه وسلم له حقه الذي أمر الله به من الطاعة، الاستجابة، التوقير، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. لكن لا يجوز الغلو فيه صلى الله عليه وسلم كما قد يقع من بعض المسلمين، فهو عبد الله ورسوله، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم فإنما أنا عبده فقولوا عبد الله ورسوله. لذلك قال العلماء: هو عبد لا يعبد ورسول لا يكذب صلى الله عليه وسلم. والغلو حصل في الرسول صلى الله عليه وسلم الذي نهى عنه بقوله: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم. ثم قال المؤلف رحمه الله: ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. لما ذكر الشهادتين والأدلة عليهما ذكر بقية أركان الإسلام، وهي الصلاة والزكاة
والصوم والحج. فذكر الآية من سورة البينة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. هذا تفسير التوحيد الذي أشار إليه بقوله: ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والله عز وجل لم يأمرهم إلا بهذا، وهذا القصر، قصر الأمر بالتوحيد، يدل على النهي عن الشرك. لذلك قال الله عز وجل في النكير على المشركين: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فهذا أمر الله، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، وهذا معنى التوحيد تفسيره. ويقيم الصلاة، هذا دليل على إقامة الصلاة، وقد جاءت آيات كثيرة في إقامة الصلاة، هي الركن الثاني بعد الشهادتين، وهي الركن الأول بالنسبة للمسلم بعد إسلامه هي، ولذلك لها الشأن العظيم في الإسلام إقامة الصلاة. ويؤتوا الزكاة، وكثيرا ما تقترن الزكاة بالصلاة. لذلك قال أبو بكر رضي الله عنه لما منع المرتدون الزكاة قال: والله لا أقاتل من فرق بين صلاة والزكاة لارتباطهما. فهي الركن الثالث الزكاة، وآياتها كثيرة، آيات فيها وفي بيانها، حتى إن الله عز وجل بين مصارفها بالحصر في قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخر الآية، الأصناف الثمانية. ودليل الصيام أيضا الركن الرابع من أركان الإسلام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني كتبه الله وفرضه، وهو قد كتب على من قبلنا، فقد كتب علينا كما كتب على من قبلنا. والصيام هو الإمساك عن الطعام والشراب وسائر المفطرات من طلوع الفجر حتى غروب الشمس، وهو صيام شهر رمضان. هذا الصيام الواجب، والسنة والتنفل فيه كثير. فهذه الآية دليل الصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال ثم قال: ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وهذا دليل الحج، وأنه واجب على إيش؟ على الاستطاعة. فمن رحمة الله وفضله أن جعله منوط بالاستطاعة، فمن استطاع بالزاد والراحلة وتمكن من الوصول إلى مكة ليحج وجب عليه الحج، ومن لم يستطع سقط عنه، فهو مشروط بالاستطاعة: من استطاع إليه سبيلا. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس كتب عليكم الحج فحجوا. فقال أحد الصحابة: أفي كل عام يا رسول الله؟
فسكت النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال ذروني ما تركتكم فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سائرهم واختلافهم على أنبيائهم. لو قلت نعم لوجبت، ولكن من فضل الله وإحسانه أن الحج جعله الله مرة واحدة في العمر، فهو مرة واحدة في العمر، وأيضا بعد لمن استطاع إليه سبيل، فمن لم يستطع سقط عنه. فهذا هو دليل الحج، وهذه هي أركان الإسلام الخمسة الذي ذكرها المؤلف رحمه الله. المرتبة الأولى من مراتب الدين الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. ونقف على المرتبة الثانية وهي الإيمان. بالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. في سؤال؟